اقول لكم انا كنت باكل عند هرم الحرام، اكل زي الزفت بامانه، الاكل زي الزفت. الاكل وحش جدا، الحمام اقسم بالله العلي العظيم الحمام. عايزه اقول لكم الفريك ريحته وحشه قوي، الفريك ريحته وحشه جدا، مخزز، خد الحمام مخزز. اللحمه المشويه عامله شبه ورقه الكلينكس، تيجي تاكلها تلاقيها بتشد. اقسم بالله اقسم بالله ربنا شاهد، من انا يعني انا زبونت عبد الوهاب اساسا، تمام. فعايزه اقول لكم الاكل سيء جدا. هو مين قال ان انا جعان؟ انا يا جماعه مش جعان، انا يا دوبك بس جيت من هرم الحمام وعامل حته طرب تحفه. مش عايزه اقول لكم الحمام يا نهار ابيض على ده حمام. لا لا ولا اللحمه ولا الضاني رهيب، وعنده شويه عصير بقى تحفه. هو ده هرم الحمام.